خلينا نطلع كلياتنا بالصورة. فقوس نديم. طبعا مرت عمي، شو أول مرة بصور أنا؟ صورني أنا ونزيهة. وأنا أمي ولا أنا وهيفاء مو بناتك؟ ريبات جيبها، جيب عجاج معها. ايه ايه جيبوا، خليها تتصور مع صورتها ذكرى. يلا صورني أنا وبناتي. فقوس نديم. لحظة مرت عمي، خليني أعيدها، يمكن رمشتي وأنا عم بصور. عد لثلاثة مشان ما نرمش، شو ذكي. 1 2 3، ثبت فكسة. ماما تعي وقفي بالنص، خلينا نتصور صورة ثانية. خليني ضيف الأول الرجال بالأول، بعدين بتبرد. إيه تبرد، منسخنها خاصة إنه جديدة. يلا افقوس صهري افقوس. 1 2 3، جلس افقس. مرت عمك كنت خبرينا كنا كوينا الطعم. نفس الشيء لو لبست الضهجة ما عليك البهجة. وجع. شو عملت؟ مو إليك إلو. لا تشد كثير على الفأسة، هلا بتخرب لها اياها لمرت عمي. إيه ما عم شد، شي إني عم بكبس. أنت عم تكبس ولا عم تدعس؟ أخي ما دخلك أنت، بس تخرب أنا بصلحها لمرت عمي. سمعتي مرت عمي عم يقول أنا بصلحها لمرت عمي. لك الكاميرا يا بني آدم، العمى شو غشيم. 1 2 3، ثبت. وجع. طيب ممكن آخذ فرصة للتفكير؟ ما بنصحك، لأنه سيد الوزير إذا عرف إنك أخذت فرصة لتفكر رح يزعل كثير، لأنك أنت ما وافقت دغري على طلبه، باعتباره هو ما له متعود المدير عنده يفكر له بطلبه، دائما أمرك سيدي وبدون تفكير. شو قلت؟ أنا مو من اللي بيمسح جوخ، بس مشان ما يفشل مشروع التوسع الشاقولي قل له لسيادة الوزير موافق. خالص مرت عمي، انت وريبال ما لكم ولا صوره لحالكم، اطلعوا. تعال ريبال تعال. انتوا بلا سعادة. تعال. مرت عمي انت على اليمين ورعبال على اليسار. يلا. إيه، انا بدي صور. العين تطرقك. خالص اللي بعده. انا والسيد رئيس مكتب السيد الوزير حجاج، انا والسيد رئيس مكتب السيد الوزير. ايه يلا خلص الفيلم. شلون خلص؟ 36 صورة. هي 36 صورة؟ معلش يلا بسيطة، عن اذنكم. هلا بروح جيب فيلم واجي صار. معلش مرة جاي. خلاص نجيب خلاص، بعدين تروح على المكتب تصور انت وياه. يلا السلام عليكم. تفضل. ما أنا نكهة بالمكتب، ما أنا نكهة، أنا بدي ورجي الناس إنه كان عنا هون بالبيت. شو بلبل؟ ناوي تخلع سهرة للصبح اليوم كمان؟ بدي اشوف محل وين راح سكن مرافقة الوزير. نقي لك شي 5 ما وراهم حدا وشطوب اسمائه. لا ما بدي توزيعهم يأثر على مخطط الزعيطية بشكل عام. لقيتها. شو هي؟ نحن مو بدنا نعمل الزعيطية بساتين؟ بعطيهم من 4 جهات بالزعيطية وبنخليهم يسكنوا بالبساتين تبعها، وهيك ما بيتأثر المخطط. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، خير شو في؟ فوت. معلش بدي احكي معك بموضوع على جنب، ما بدي نبيل يشوفني هون، امشي معي. شو امشي معي ما امشي معي؟ شو الدنيا سايبه يعني؟ انا مرة متجوزة، صحيح جوزي بلا هيبة بس على عيون العالم. ما راح اخذك لمحل غريب، هون عند بنتك هيفا. ماشي دقيقة. تعال. شو في؟ تعرف يمكن. قومي قومي فوتي. علي شو بدهم يتعرفوا؟ لك فوتي على المطبخ. لك وين؟ على المطبخ، على المطبخ، خبي. ايه قوام بقى. اهلين مرت عمي. إيه وانت كمان؟ ابو شهاب بده ياني بموضوع على جنب، قلت بنجي لعندكم. ماشي مرت عمي، هلا انا وهيفاء بنخليكم الجو. يلا في فوت. يلا شو تخلينا ما تخلينا، ابو شهاب بده ياني بموضوع ما بده يقوله قدام نبيل، معلش يحكي قدامكم. ماشي تفضل تفضل. تفضل. تعال ابو شهاب عود. الموضوع بخص عديلك، وجودك بفيدنا. هي كان اعملكم شاي ولا قهوة؟ لا قهوة ولا شاي، دقيقتين وبس. ابو شهاب فوت بالموضوع دغري، لا تلف وتدور، ما في بيناتنا هالمقدمات. بتعرفوا انه كل واحد منا على القليلة بيطلع له شقه. وين؟ بمشروع الزعيطيه. يعضك ابو زاهر تبع جوبر، مشروع الزعيطيه كله موزع وكل صاحب شقه طلعت له شقته. طيب شو رايك انه جارنا ابو عماد طلع له شقه؟ مين ابو عماد؟ مرافق السيد الوزير. بكره بس يصل الطلب لعند نبيل بتنح مثل عادته وما بيوافق عليه. لك خليه يكمل، ابو شهاب ما بيحكي بالشغله اذا ما فيها بصيص ضوء فوق ال 50%. نبيل موافق، امبارح اخذوا موافقته. ولك ابو شهاب فوت بالمقدمات ونقطة انتهى، هلا ونحن عم نلت ونعجن نبيل بيروح على الدوام. فينا نخلي نبيل يفرز لنا شقه شقه على الماشي. وانت على اي اساس بده يفرز لك شقه؟ ولو نحن جيران عشرة عمر. على عيني عشرة عمر، بس مو ببلاش. مرت عمي خدي منه نص حقه. احيانا عليك افكار يا عجاج. اذا بتاخذوا فرنك ايدي والتقرير. على عيونك. مستحيل يا مرت عمي، لا تحاولي عبثا، لو بتعلقي مشنقتي. ليش في مشنقه بتتحمل؟ يا حبيب قلبي عم تضحك. ابو عمار مرافقته للسيد الوزير احسن مننا. هذا غصب عني بالصرمايه مشان ما يفشل المشروع عن بكرة ابيه. بعد اكثر من هيك ما عاد تتحمل الزعطيه يا مرت عمي. نحن بالصرمايه ما بيمشي حالنا. لو جوزك وزير ايه، بس جوزك لا. لا تعطي الكل، اعطيني الي بكفي. يا مرت عمي جوزك الاولاني مطوب لك بيت، وجوزك الثاني مطوب لك بيت، وجوزك الثالث مطوب لك بيت، وجوزك الرابع عايش معك ببيتك، الله ما نام عليكي، شو بدك بكل هالبيوت يا مرت عمي؟ وليش عينك داقت علي بعدي؟ حتطير لي بركتهم؟ هلا هي بيوت هي. غيرك عمال بيحلى بنص اللي عندك يا مرت عمي. عن اذنك عشان ما اتاخر عن دوامي. مشنقة بده وينشد. بيسمع من الكل وما بيسمع مني. لا هي الغشيمة ما بيعرف يتصرف. شلون بدي اتصرف يعني؟ اضربه؟ بدك ما تضربيه، بس اعملي له اضراب. اضراب شو؟ نامي حالك بغرفة الضيوف وسكري على حالك الباب. ليش؟ بتصفي 10 ايام بعدين بتلاقيه عم يركض ركض وراكي، عم يترجاكي مشان ترجعي، ساعتها بتحطي عليه شروط، يا اما شقه بزعتيها يا اما ما برجع ياكل. ما بتفرق معه، ان شاء الله نام 20 يوم هنيك. هلا شو فرقت ان كان نمت بغرفة الضيوف ولا بغرفتي؟ لك يقطع عمرك من بين الدكاترة، فهميها بقى فهميها، ما بدنا نحكي بالمشرمحي، لك العالم عم تتفرج علينا. في فوق ميسون هون، زلقتي زلقتي. لا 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 لا، على شو بدي زلط لها؟ طلع عندنا شقة بالزعيطية. بالزعيطية؟ ايه وبنص زعيطية كمان. ونبيل وافق؟ نبيل ما عرف، حطيت اسمي مع اساميهم. اسامي مين؟ 10 من المرافقة، خليتهم غفلانين ودحشت اسمي بين اساميهم. لك مرافقة مين؟ ما بعرف، واحد مهم مدري مين. والله.